بسم الله، قل توكلت على الله. الله كفيه. قالها في قلبه. في قلبه. صح زينو، صح صح زينو، صح. وقف وقف على رجلك زينو كيما صاكم مخلطين الحبال على بالك. زينو زينو زينو، ادخل منا على اليمين، ادخل. خليه يا سيدي، خليه يا سيدي. ها؟ على بالي على بالي، انا قلت نروح شفتو؟ خليه. وش شكون؟ زينو طلع طلع. هذه يلا جي لي ماتش تاعها حاجة مبيوعين. ها؟ انت واش رايك؟ حبيت نروح معاه قاري يخرج انا طاي عبد الله، خلوه يطلع ولا ما يطلعش، برافو غير. الراجل ما يدورش في كلمته. ايه زين زين زين، كون يطلع كمل. قلت له انت تطلع نريحو. يا خويا ولا طلع انت؟ ها؟ طلعش انا، عندي يدي مريضه. شنو؟ تطلع تروح ما تطلعش ليه؟ نروح طالع له هابط. اطلع روح روح اطلع شوف خلي جدك بيت الليلات. ايه هذيك اللي خايف منها. احبط احبط، خلي عبد الله يطلع. احبط اطلع اطلع جبت اطلع. فوق تلحق فم دير ويليام. في دارها ويليام. او دير ويليام. فوق ماكش تبان فينو. المرة الأولى صحيح عاود بينو بالحطة. اطلق اطلق. كيما بالطيب ولي شوية الله ولي. ها؟ انا كنت ما نخليهاش في الوسط، كنت ما نخليهاش في الوسط، ديرها من les côtés باش voilà، ديرها من les côtés باش تخليها تحية لك المستقبل. لا اطلق اطلق، خليها ديرها ديرها فوق، ديرها فوق، ديرها فوق زينو. لا لا يعني رجلك رجلك اني امشي voilà، تقدر تحرك كتاف من بعيد الى المستقبل. يا شيخ 10 سنين خبرة وش بيه؟ 10 سنين خبرة بلا الخميس والجمعة. الجمعة جاتها نومو تقول الخميس برك. فيها غدوة واحدة ذلك على الصباح نطلع. ها الحاجة، هاي الحاجة وراش خير من الصور. ديرها كابت فيها هذه الكابلي سولي. ها؟ سولي. هو ما هاي اللي سوليد نحيناها هاي وراي. مولفين سوليد بزاف كاع. سوليد سوليد مش سوليد. جر هذا طيب بالسم. هاك واحد هو من هنا طاح من هنا جا لهنا. بلا كوردة. بلا كوردة بصح. لا لا سيكوريتي. بالكوردة. بالكوردة الحجر. اي مربوطة في 4 بلايص ولا 5. ان شاء الله يطرب البيتي الحديديين الكور. ها؟ ويحصل فيه كابلي باش عادي يتمشاو السبل، ولا يحصل في الحجر ولا يحصل في العود وكون راني ولا روح نكش في البحر وما تعرف ولا مولا كذا نتسلي. هذه ماشي نظام وماشي خدمة. صح. هاو matériel حاجة. يا matériel. هذا يسوى دراهم كبار وخدموا الكاوري. هذا يقدر وخاش يقدر. خدموا الكاوري بس خدموا الكاوري وقرا عليه. فرج بيكي قرا عليه بزاف. لا بيكي فرج يا رجل. تطلع تشوف. تطلع تسيها. هو راني نهضر على الفيل هو مربوط محكوم، هو محكوم. في الحجر ولا بحال الحجر. ها هو ماشي العدو. انا les gens risqué والحال. لا ما تنام مكتوب ربي. هالحجر دوك الشمس ضاربه فيه. طيب لكن شاي هو حجبل من هنا الفلوس. ها وليدي ما طيب مش مشكل. سموك شغل الحجر. روحوا للجبل بعد. احنا نشوف في الجبل. لا تقطعوا العسل، تعرفوا تقطعوا العسل. هو جاي حمزة هنا عنده 20 عام ولا حتى 24 عام. التابلي هذا ما كنتينا ولا الكراس. وين هذه؟ هو هنا في الجبل هذا الجبل. ها؟ هاد نشوفوا مع الجماعة ونديروا programme. وها كاين دوار هنا وكيجي كنا غير بلاصة الكورده والقربو فيها مليح هو اللي يقطع العسل. ما كاينش مشكل. وراك هنا. اسمع.